اليوم حكي عن عودة الشيخ سعد للحياة، شو رأيك؟ يعني الشيخ سعد رفيق الحريري رئيس حكومة كل لبنان، ما بده حدا يقول له رجع على بلدك، فيه يرجع بأي دقيقة. يعني مثل ما شفت أنت، بعتقد جمهوره كانوا شايفين إنه عامل الحزن، هلا جمهوره فرح بعودته. أهلا وسهلا فيك إذا بده يطلع. توجه رسالة للشيخ سعد. حيت لهيلة. الشيخ سعد، الشغلة منا صعبة كثير انك تفتح باب بيتك للناس اللي بتحبك، اللي هلا اجت من كل المناطق بس يروحوا يقعدوا معك يتصوروا معك وتبقى بين مناصرينك واحبابك. رسالة للشهيد رفيق. رسائل للرئيس الشهيد انا رفيق انا الحريري. صور مين يعرف فيها. اول شيء بقول له الله يرحمك، يجعل رفيق الحريري شخص لن يتكرر. رفيق الحريري اسطورة تاريخ. يعني بدي اقول لك قلبنا لابس ثوب الحداد من 14 شباط 2005 لليوم. لبنان تدمر، اندفن لبنان بضريحه. يعني بأسف انه 19 سنة مرقوا بعد ما عرفنا مين اللي اغتاله، ما حدا تحاسب. الله يرحمك، الى اللقاء. رأيك ممكن زعيم شيل عندي انا معجل. في اوادم كثير بس شكله الشارع السوري بحبه لسعد كثير. شكرا لك. ليه؟